بالاخر خسارة. اصفق الفريقي واصفق عوض الضغط، اصفق الفريقي وجمهور فريقي، تصفيق لهم. ولابو عبد الله احنا مساعدينه بالفوز وبالخساره وبالتعادل، احنا مساعدينه. اليوم 10 لاعبين انا ضاغط على الميناء شوطين، بس عيب احنا جاي نلعب دوري محترفين، مو قلنا دوري محترفين ورفعنا شعار دوري المحترفين، ليش لاعبين الميناء اقل طخه وقع نام له ساعة، اقل طخه نام له ساعة، اقل طخه نام له ساعة. الحكم ظلم الطلبة اليوم، يا عدنان درجال ارجع على الحكم، شوف افتح تحقيق وياه، اليوم الطلبة انظلم من الحكم. نفرزه من الاحتياط المصطبه مال الميناء. انت شنو حسن احمد؟ انت مدرب لو حاط لك عشيره ببراك، احنا عندنا فصل عشائري اقل طخه وقامت المصطبه عم مصر، احنا جاي نلعب طوبة والعالم جاي يتباوع علينا. اثنين امن الملاعب تجاوزوا على جمهور الطلبة وضربوا جمهور الطلبة، لاعب من الميناء استفز جمهور الطلبة ومن الملاعب 15 ومن الملاعب لسانه زعطوط ويطلع لسانه. عيب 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 يطلع لسانه، عيب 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 زعطوط انت قول له لا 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 عيب عيب يستفزنا اللاعب، احنا صفقنا لهم واسال واحد من العالم اخذهم اعشيهم ببيتي، جمهور الميناء كلهم وهنا على راسي عطف، بس عيب يتجاوزون على جمهور الطلبة، احنا جمهور لليق، احنا لا نسيء الى احد، وقف، احنا لا نسيء الى احد ولا سئنا لاحد يوم من الايام، احنا جمهور الطلبة مثقف، كلها مثقفة، خاف عندنا واحد اثنين انا اعتذر من نيابة عنهم، اثنين انا هاترك الى اثنين ثلاثة راحوا ويانا لتهوك وعلى حسابهم الخاص انقلبت فيهم السيارة، اتمنى لهم يعني دعاء الشفاء لهم، ابو نمر الشمري وحسام الزيدي وحسين الويد ابو المدينة، الله يشافيهم. ونازل اناشد وزير التعليم العالي بانه يلتفت عليهم لين خسروا وما خسروا وتعنوا منا لتهوك وعلى حسابهم الخاص. مناشدتي لوزير. اي اصفق للميناء. مبروك الفوز. الف مبروك لشبابنا و hard luck الجمهور الطلبة. هسه وحش قال تجاوز وهاي، والله العظيم كل تجاوز ماكو، احنا فرحانين بالفوز، جايين بفريق شبابي وتعرفون العراق كله يدري شنو وضعيتنا احنا الحرجة، وجينا غلبنا فريق الطلبة من الفرق الاربعة الاولى ببغداد ومدجج بالنجوم، وتجي تغلبوا ببغداد، جاي شو تريد نسوي؟ لازم نهوس نصيح. الف مبروك لشبابنا و hard luck الطلبة. وحسن احمد بطل، انت مدرب شبابي، نعطيك شباب نصعدهم ونريد بعد منك اكثر، والف مبروك للميناء. انا مش جاي بعد روحي، اغلب جماهير الطلبة والجمهور يقولون اللاعبين والجمهور جوز على الطلبة، بالعكس انت تعرفنا وتعرف اخلاق البصرة شنو. بس 15 تجاوز 15 صغير مو؟ المهم احنا نعتذر نيابة عنهم، ها، وفزنا بشبابنا بصغارنا بروعتنا، احنا البصرة، انا رجال زوراي وجاي من البصرة، اشجع ما اشجع الميناء، جاي البصرة، كلها جايين البصرة، شنو البصرة ما لها تطيح، دائما البصرة مثل الاول. احنا لو ما هذا القرار الاداري وهذا اللاعب تعاقب، لا الله شو هذا، تلقى الميناء بعد المراتب، يعني جمهور ولاعبين يجي يفوز على اللاعبين الطلبة، موجود بالجمهور لاعبين محترفين ويفوز عليهم بغرض لهم، لا اهني الادارة واتمنى من الادارة، واذا يسمعون الادارة صوتي انا رجال فقير، يسمعون هذول اللاعبين، المفروض اليوم كل لاعب كرموهم كل 500، شنو 500؟ والحسين 12 مليون، هم غريب حقهم، عمي لاعبين 12 مليون.